Bonjour les économistes, bienvenue sur ma chaîne. معكم Madame Eco, professeure d'économie et de gestion. Alors جيت اليوم باش نكمل لكم la politique budgétaire. Donc كما شفنا في la vidéo الاولى le budget donc وشفنا les calculs etc. دابا غادي نشوفوا la régulation par le budget كيفاش الدولة غادي تستعمل le budget ديالها باش تحقق les objectifs. Alors بالنسبه لي زوبجيكتيف كتعرفوهم 4 ديال لي زوبجيكتيف اللي هما لي زوبجيكتيف ديال لو كاري ماجيك. alors اللي كيختلفوا على حساب la situation. alors الا كنا une situation اللي عندنا la récession économique يعني ناقصه عندنا la croissance ناقصه عندنا la production عندنا donc chômage راه خاصنا نديرو une politique de relance. وإلا كان المشكل اللي عندنا بلوتو هو المشكل ديال l'inflation ولا كان عندنا augmentation du déficit budgétaire اللي شفنا في لا فيديو اللي سبقات فاش حسبنا le déficit budgétaire ولا كان عندنا un problème مع l'équilibre extérieur augmentation du déficit هو extérieur خاصنا نديرو une politique de rigueur. alors هادشي كيجي cohérent مع les objectifs ديال la relance puisque ما عندناش la croissance وعندنا chômage et tout donc on lutte contre le chômage et on cherche à relancer la croissance économique. par contre بالنسبة la rigueur بالعكس on cherche à lutter contre l'inflation لأن هي المشكلة البرينسيبال اللي عندنا. on cherche aussi à réduire le déficit budgétaire لأنه كيعطينا مشاكل غادي نشوفوهم في هاد لا فيديو. و on cherche aussi à rétablir l'équilibre extérieur لأن كيعطينا حتى هو des problèmes منين كتخرج لنا la balance des paiements déficitaire. alors نمشي les actions. alors au niveau de la relance غادي يكونوا عندنا des actions. مني غادي ندوزو لا ريغور غتلاحظوا بانه غادي يكون complètement et parfaitement le contraire. c'est juste le contraire. يعني مثلا الا قدرتوا تضبطوا لا رولانس لي زاكسيون ديال لا رولانس راه كتعرفوا اوتوماتيكمون بانه العكس هو اللي كيوقع في لا ريغور. alors premièrement هنا في لا بوليتيك بودجيتير راه ما كنهضروش على لي انسترومون. لي انسترومون هما لي ريسيت و لي ديبونس دو ليتا. داكور دونك نشوفوا شنو غادي نديرو بهاد لي انسترومون. pour les recettes, il y a une politique de relance, on doit réduire les recettes, d'accord, et par contre augmenter les dépenses. Réduire les recettes, les principales recettes de l'État كما قلنا هما les impôts. donc تنقص مثلا من l'IS l'impôt sur les sociétés, تنقص من l'IR l'impôt sur les revenus, تنقص من la TVA. TVA bien sûr c'est un impôt indirect. تقدر تنقص من la TVA ديال certains produits etc. voilà donc en général ملي كتنقص من هاد les impôts هادو اي حاجه نقصات على الناس ما خلصوهاش اوتوماتيكمون دوك الفلوس اللي شاطوا لهم راهم غادي يديروا بهم لا كونسوماسيون ولا دوموند غادي تطلع. منين غادي ينقص لياس يعني لامبو اللي كيخلصوا لي زونتربريز هادشي غيخلي لهم بلوس دارجون يقدروا يديروا به اوتو فينانسمون ويقدروا يديروا به دوطر انفستيسمون. ها هي مزيانه لا كرواسونس ومزيانه لو شوماج. ليير ملي غينقصوا للناس من الضرائب دونك لو ريفوني ديالهم بحال غيولي كبر. d'accord donc غادي يستغلوه باش يديروا لا كونسوماسيون. هي مزيانه لا كرواسونس. و لا TVA الا نقصنا لهم لا TVA لو بوفوار داشا ديال الناس كيتزاد انهم لي شوز كي كونسوم لي برودوي لي بيان اي لي سيرفيس كيوليو موان شير. voilà pour les recettes. donc réduire les recettes. par contre augmenter les dépenses. donc الدولة غادي تنوض تصرف كتر على ليكونومي باش تحاول تحرك الاقتصاد شي شويه. principalement اللي غادي يحرك لنا هاد لا كرواسونس هما لي انفستيسمون بوبليك. الدولة كدير ان انفستيسمون بوبليك وهاد الانفستيسمون بوبليك غادي يعطينا واحد ليفي اللي هو ليفي مولتيبليكاتور اللي غادي ينفعنا بزاف في ليكونومي. الدولة ملي غادي دير انفستيسمون غادي تخدم معاها شركات. هادوك الشركات دونك ديجا غادي يطلع لا برودكسيون ديالهم لا فالور اجوتي ديالهم غتحسب لنا في لا كرواسونس سي بيان. غادي يخدموا الناس غادي يحتاجوا الناس كتر دونك غينقصوا لنا من الشوماج سي بيان. داكور دونك منين غادي يبداو دونك غادي يخدموا هاد الشركات
غادي يفرقوا دي ريفونو هادوك لي ريفونو غادي يمشيو عاوتاني لعند الناس اللي غادي يمشيو يديروا بهم لا كونسوماسيون الشركات اللي غادي يخدموا والناس اللي غادي يخدموا حتى هما غادي يخلصوا دي زامبو للدوله دونك هما مداخل كيدخلوا لعند الدوله و باش ترجع هاد الانفستيسمون ديالها اللي دارت وهذا الشيء كله كو سوسوا دونك الخدمه ديال لي زونتربريز ولا الخدمه ديال الناس ولا لوغمونطاسيون ديال لي ريفونو ديال الناس غادي يديروا بهم لا دوموند وهذا الشيء كله مزيان لا كرواسونس économique. Donc, l'effet multiplicateur, l'idée dialo, c'est que l'investissement public va stimuler l'investissement privé qui va permettre de stimuler la croissance économique. Ou qu'il y ait l'augmentation des dépenses ordinaires. L'augmentation des dépenses ordinaires, مثلا راه شفناهم في la vidéo اللي سبقات مثلا غادي تزيد في les dépenses de fonctionnement تزيد للناس مثلا في les salaires donc les dépenses ديال personnel تزيد فيهم la même chose donc ملي غادي نزيدوا الناس في les salaires ديالهم في les revenus ديالهم غادي يديروا la consommation la demande غادي تطلع et par la suite on va stimuler la croissance économique. Voilà donc هنا on parle aussi de l'effet accélérateur. هادشي بالنسبه لا relance donc réduire les recettes augmenter les dépenses نخففوا على الناس من الضرائب داكوغ و نزيدوا في المصاريف ديال الدوله باش نحركوا لا كرواسونس ايكونوميك مني غادي نمشيو لا بوليتيك de rigueur tout à fait le contraire. Alors on va augmenter les recettes غنزيدو في الياس غنزيدو في ليا غنزيدو في لا تي في علاش باش الناس ما نخليولهمش بزاف ديال الفلوس علاش لان هذوك الفلوس كيديروا بهم لا دوموند كتطلع اوتوماتيكمون كتولي عندنا لانفلاسيون دونك دابا غنساو حنا لا كرواسونس ايكونوميك لا دوموند كتطلع غادي تعطينا لانفلاسيون وهما هنايا في لا ريغور ils sont en train de lutter contre l'inflation هذا من جهه اخرى بالنسبه لي ديبونس غادي نديرو ريدوير لي ديبونس الدوله غادي تنقص من المصاريف ديالها علاش باش تحاول تنقص شويه من هذاك لو ديفيسيت بودجيتير اللي عندها. Alors réduire les dépenses ordinaires soit les salaires ولا داكشي اللي كتصرف على الماتيريال الكومبونساسيون هاد السنوات الاخرى كلها الدوله كتخدم على هاد لا كومبونساسيون كتخدم على انها تنقص من لي ديبونس دو كومبونساسيون ولكن في هاد لو بروجي دو لوا دو فينانس ديال 2020 راها ما نقصاتش من لا كومبونساسيون اكسيبسيونيلمون بقاو هادوك لي شارج دو كومبونساسيون زعما داكشي بحال السكر البوطال فوالا سكر البوطا فوالا بقاو فيهم لا كومبونساسيون ما نقصوش منها وعندكم ريدوير لانفستيسمون دونك الدوله ما كتبقاش دير استثمارات بزاف باش تحاول على لو بودجي ديالها. Voilà, donc pour la rigueur, je répète, augmenter les recettes. من جهة كنقصوا من لا دوموند pour lutter contre l'inflation ومن جهة أخرى ما تنساوش بأن هاد لا دوموند ما كتكونش غير على لي برودوي ديالنا ناسيونال راه كتكون اوسي على لي برودوي ديال ليترونجي اللي هما لي زامبورطاسيون ملي كنقصوا لا دوموند كنقصوا اوسي من لي زامبورطاسيون وهذا كيعاوننا فاش في ليكيليبر اكستيريور الا نقصنا لي زامبورطاسيون حتى لو ديفيسيت اكستيريور ديال خصوصا لو ديفيسيت ديال لا بالانس كوميرسيال كينقص. المشكله هنا سي كو كل وحده من هاد لي بوليتيك سوا لا رولانس ولا ريغور عندها دي ليميت دونك حنا خاصنا نعرفوا هاد لي ليميت الا طلبوا لنا لي في ديال هاد لا بوليتيك. الوغ الا خدينا لا بوليتيك دو رولانس هي كتقلب على لا كرواسونس و لو شوماج اوتوماتيكمون ملي كنقلبوا على لا كرواسونس كنطلعوا لا دوموند كتطلع لا دوموند دونك عندكم هنا ريسك دانفلاسيون. ومشكله اخرى هو لو ديفيسيت بودجيتير نديرو ديفيسيت بودجيتير ولا نهضروا اوسي على لوغمونطاسيون ولا لاغرافاسيون دو ديفيسيت بودجيتير علاش لان لو ديفيسيت اصلا كاين داكوغ في كاع لي لوا د فينانس هاد دونك لي لوا د فينانس ديال المغرب كتلقاو بان كاين لو ديفيسيت. الوغ شنو كيوقع ما حدنا كنديروا لا رولانس وهذاك لو ديفيسيت عام على عام كيتزاد دونك اغرافاسيون دو ديفيسيت بودجيتير. المشكله ان هاد لو ديفيسيت بودجيتير عنده جوج ديال لي زيفي négatif. Premièrement,
افي بول دو نيج. خاصكم تعرفوا بان ملي كيوقع له ديفيسيت شنو معناه ان الدوله عندها بزاف ديال لي ديبونس اللي لي غوسيت ديالها ما كافيينش باش تصرف عليهم باش تفينانسيهم. دونك شنو غادي دير؟ بحال اي شخص عادي ما كيكفاوش الفلوس كيمشي يتسلف. ليطا فا سونديتي. ملي غادي تسلف ليطا باش تمول داكشي اللي خاصها هاد العام الجاي شنو غادي يوقع؟ غادي تصدق اصلا هي ما كيكفاوهاش لي غوسيت ديالها وغادي تصدق داك الفلوس اللي عندها خاصها تخلص منهم لا ديت وتخلص منهم لي زانتيغي. ايوا هو اصلا ما كافيهاش وغادي يزيد دابا. دونك شنو غادي تقدر تضطر تزيد ان اوتر تاخذ ان اوتر امبران باش تخلص هذاك لومبران ولومبران كيبقى غادي وكيكبر. داكوغ. الوغ هنا كيتسمى افي بول دو نيج. من السميه ديالو راه واضح بحال الكره ديال الثلج كتجي نازله من الفوق وهي غدا وهي كتكبر وكتضخم وكتولي كبيره. دونك هذه هي ليدي ديال ليفي بول دو نيج هي لاكومولاسيون دو لا ديت. ان ما حدنا كنزيدو امبرانتيو عام على عام ولا ديت ديالنا كتزيد تكبر. وكاين ليفي ديفيكسيون حتى هو مهم. الا تسلفات الدوله من لانتيريور كتمشي تسلف مثلا من عند لابام ولا من عند لي بنك اشنو كيوقع؟ كتاخذ بزاف ديال الدوله راه كتسلف بالملاير. دونك ملي كتاخذ بزاف ديال لا ليكيديتي من لو مارشي لا ليكيديتي في لو مارشي كتنقص. لي طو دانتيري كيطلعوا. ملي كيمشيو الناس العاديين ولا لي ميناج ولا لي انفستيسور باش يتسلفوا ياخذوا لي كريدي اللي هما غادي يعطيونا لا دوموند اي بار لا سويت لا كرواسونس ايكونوميك كيلقاو داكشي غالي كيتراجعوا. D'accord? Donc, l'idée, c'est que le déficit budgétaire qui pousse l'État à emprunter عنده un effet négatif على l'investissement privé. l'endettement ديال الدولة كيجري على l'investissement privé. هذا هو علاش سميتو effet d'éviction. الدولة كتاخذ الفلوس وكتخلي لو سيكتور بريفي بلاش. و dernière limite ديال لا relance هي لو ديفيسيت كوميرسيال. نقدروا نقولوا هنا اغرافاسيون دو ديفيسيت كوميرسيال لان قلنا ملي كتطلع لا دوموند كتطلع اوسي لا دوموند على لي زامبورطاسيون ولا دوموند على لا دوموند على لي زامبورطاسيون كتزيدنا في لو ديفيسيت كوميرسيال. فوالا ندوزو لي ليميت ديال لا ريغور. منين كان نحاولوا نديروا لوبجيكتيف نوصلوا لوبجيكتيف اللي هو لوتي كونتر لانفلاسيون اون ديكوراج لا كرواسونس ايكونوميك لان باش ما تكونش عندنا لانفلاسيون حنا كنحاربوا لا دوموند كنبغيو لا دوموند تنقص ولا دوموند هي لو موتور ديال لا كرواسونس ايكونوميك. دونك ديكوراجي لا كرواسونس ايكونوميك. augmenter le chômage bien sûr normalement le chômage كينقص منين لا كرواسونس ايكونوميك كتكون مزيانه وكتطلع. دونك augmenter la croissance c'est réduire le chômage وهنا décourager la croissance c'est automatiquement augmenter le chômage. وكاين un autre problème اللي هو la pression fiscale. الا شفنا هاد augmenter les recettes دونك غنكثروا الضرائب على الناس. ديجا غنتقلوا الناس بزاف بالضرائب وغادي يكونوا ما عاجبهمش الحال ايتو. وكاينه واحد لا تيوري اللي كتقول trop d'impôt tue l'impôt يعني ان ملي غادي تولي كتفرض على الناس ضرائب بزاف غيجي ان انفستيسور غادي يقول لك انا نستثمر باش تقريبا نص ولا شنو ديال داكشي اللي كندير اللي كنربح غادي تاخذوا الدوله اكواسير وغادي يقول بلاش. دونك ça va décourager les gens على la consommation على l'investissement. c'est quelque chose qui n'est pas positif. alors voilà j'espère ان هذا le tableau récapitulatif ديال la politique budgétaire و les actions ديال la politique budgétaire يكون واضح بالنسبه لكم تكونوا فهمتوه تهنيتوا من هاد لا بارتي اللي هي بارتي صراحه زوينه الا فهمتوها ايتو ولكن كتبقى بيان سور مهمه تربحوا فيها نقاط في الامتحان. الا عجبتكم لا فيديو ديروا لايك باش نعرف وما تنساوش الا كنتو تتشوفوا لا شين بور لا بروميير فوا ديروا ابوني وتاكتيفيو لا كلوش لان ما حد الامتحان كيقرب وانا كنحط لكم بزاف ديال لي فيديو. كنتمنى لكم التوفيق الله يوفقكم الله يعاونكم. جو سي كي يا بوكو دو ستريس والضغط عليكم في هاد لا بيريود. كوراج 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 لي زيكونوميست سون لي ميور. دونك ان شاء الله ما غادي يكون غير الخير. يلا جو فو ليس اي على بروشين فيديو ان شاء الله. الا كنتو بغيتو شي حاجه بالضبط من لو بروغرام اي بارتي il suffit de me laisser l'information في les commentaires ou soyez sûr بانني غادي نوجد لكم sur le champ une vidéo. voilà merci et à la prochaine.